يا قارئ القرآن داوي قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم تخفض رأسها ليهود. اقرأ لعل الله يوقظ غافلا من قومنا ويلين قلب عنيد. اقرأ ليرجع ظالم عن ظلمه ويقر بالإيمان كل جحود. اقرأ ليسكت مطرب مترنح قتل الحياء على رنين العود. ذبحوا مشاعرنا بكل قصيدة مسكونة بخيال كل بليد. إبليس باركهم وسار أمامهم متباهيا بلوائه المعقود. اقرأ ليهدى قلب كل مروع من قومنا وفؤاد كل شريد. اقرأ ليسمع كل من في سمعه وقر من الأقصى إلى مدريد. اقرأ لتفهم أمتي معنى الهدى معنى بلوغ مقامها المحمود. اقرأ ليخرج جيلنا الحر الذي يبني جوانب صرحنا المهدود بالدين بالقرآن لا بثقافة غربية أو مبدأ مردود.